لا تتهور، ايدك لا تمدها، مزحة مزحناها لنفرفش ونساها برضا. ايوه. اضرس شو بارد، هي مزحة بتمزحها هي؟ شو فيها؟ يعني بالعربي دخلتها عالسطو خطاي. يا سيدي. علق او قلك لا تعلق، عيوني بحلق، روق هدي اعصابك، طول بالك روق. علق او قلك لا تعلق، عيوني بحلق، روق هدي اعصابك، طول مرحبا، خلونا نبدأ مع بعض وبسرعة مشوار جديد من طني ورني. زياد بكل عرس له قرص، بس مو كل مرة بتسلم الجرة. مرحبا، بدنا نحجز غرفة الله يخليك. ما عملتوش حجز؟ ها؟ ما عملتوش حجز؟ ما على اساس جايين، طلعنا بالسيارة دورة لفة، ضيعنا السيارات. بدنا اوتيل، ايه بس لاقي لنا اي غرفة. هي؟ هي تونسية. ايه حاكي انت، حاكي. ضيعنا كل شيء، كل شيء معناتها. بالسيارة. ما عندي يعني، ما بقاش عندنا لا فلوس لا في portable ما عندكمش بتاعهم؟ ما معنا حتى نسيناه. بدنا ننام الله يخليك، مستعجلين. مش قضية استعجال. بدنا غرفة بس قد ما بدك خذ فلوس بس. مش قضية فلوس. بدنا ننام الله يخليك. مش قضية. دخيل عينك بسرعة. مش قضية سرعة، اعطيني البطاقات تاعكم. ها؟ جوازك مش فوق؟ ما في هلا جواز، بس مشينا ما حلوة قدام العالم ليك عم يتفرجوا. شو مشيك؟ أنا وياها لحالنا ما حلوة. يوم زواج. بدل ما تبارك لنا أنت وتستعجلنا بالموضوع. ها؟ الله يخليك استعجلنا بالإجراءات. أعطيني دق لأي حدا بس المهم مشيني أنا، حرام العروس صفنانة. لازم نعمل حتى شيء. ها؟ شنو نجمو نعمل؟ قلت لك داركم. ما في عندهم، ما في حدا. وين هلا طلعوا عم يفتوا بالسيارة عم يدوروا علينا. نحن دورنا عليهم بعدين ضيعناهم. الله يخليك مشيني. مشيك يا اخي غير وثيقة يا اخي. بدي غرفة قوام الله يخليك. دق على منين؟ من سوريا. ايه من سوريا. الله يخليك لاقي لي غرفة، ما في مجال يعني، ما معي وقت، مستعجل كثير. الله يخليك. يا عم حمادي. هلا بيجوا الاغراض، ما في داعي يجيبون الاغراض، هلا بيجيبوا لنا الاغراض كلهم. الامتعة، شنطاية العروس بدك؟ لازم يعطينا الوثائق نتاعك. ما في وثائق، هو ما معه الوثائق، الوثائق بالشنطاية. يا استاذ الله يخليك مستعجلين هيك العالم، بعدين تعبت صار لها من الصبح، بعدين قليل رقص وفقش وغني دخيل عينك يا استاذ، يا استاذ الله يخليك نطلع لحالنا. دخيل عينك يا استاذ، الله يخلي لك طقمك، بس مشينا يا استاذ، يخلي لك جرافتك يا استاذ، نحن ما معنا وقت. استاذ دخيل عينك يا استاذ، دق اي تليفون لاي حدا، اعطيك اي رقم يا استاذ، بدنا ننام. انعست انا، ما عاد في مجال. شوبتي؟ يا استاذ الله يخليك، اي مفتاح، اي مفتاح يا استاذ؟ هي هون كمان في واحد. استاذ، استاذ، يا استاذ، استاذ، نقعد نلعب بالبسكليتات، مشينا يا استاذ. جيب لك، بس جيب لك كرسي من عندك، ناولنا كرسي من تقعد هون، لانه لا فستانها ما بيناسب، بينطعش في سياخ. تعبتي كثير انت، ما تعبتي من الرقص. يا اخي بس عندكم هون هي. شو؟ بس عندك هون. شو عندك؟ بس هون. اعطيني جوازك انت بالك. ما معي جواز. اي اوتيل، اي اوتيل ما بينزلنا هيك، احكي لنا مع شي اوتيل وبعتنا عليه. مثل الاخرين هكذا يعملونا كل شيء مغرورة. بعرضنا اي بطاقة، اي شغلة، حط اي بطاقة على اي اسم، بس المهم ننزل. دخيل عينك، خلص لا حد وينك؟ لا مين شاف ولا مين دري. ها؟ اي اي بس. طب اعطيك اسمي، باش نكذب عليك انا باش نعطيك اسمي. يا ودي لازم الوثيقة. بعطيك اسمي كمان. اي غرفة لو صغيرة، اي حتة يعني، اي حتة ما تكون كبيرة، يعني لو مترين بمترين. انت وين بتنام يا استاذ؟ ما نناموش هون يعني. طيب غرفة المدير، اي حدا بالإدارة، مكاتب إدارية، بس الله يخليك. لك عم تبكي، عم تبكي، شايف كيف؟ يعني عم تعيط من مصري. يا استاذ الله يخليك. اي باهي. شبيه؟ شو قال لك؟ قال لك ايه؟ قال لك ايه؟ ها؟ قال لك لا؟ قال لك اه؟ شو قال لك؟ استاذ الله يخليكم مشونا هلا بس لحتى يخلصوا من اللفة، بيجيبوا الاوراق، بيجيبوا الجوازات، بيجيبوا الله يخليكم مشونا. عندك شيء اللي فوقك؟ اه شو؟ ما في، نسيناهم بالسيارة، حتى ال portable يعني اللي هو الموبايل، نسيته بالسيارة. مفتوح الموبايل؟ هو تبعهم بالسيارة. عروسة وعروس. عملنا إجراءات، عملنا قد ما بدك. من الأوراق نتاعك. الله يخليك، ما حلوة البهدلة قدام العالم. شو رقم هاي الغرفة؟ بس دقيقة لنشوف. يا سايب سايب المفتاح يا ودي. بس لحظة، سايب تاع كلي بس دقيقة، طول بالك. سايب يا ودي، طول بالك. اعطينا حتى مفتاح. لا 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 استاذ، لا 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 المفتاح، لا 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 المفتاح، لا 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 المفتاح، لا المفتاح، لا لا المفتاح. استاذ المفتاح، المفتاح، لا شو بدك بالمفتاح انت؟ انت ترك المفتاح. ما تحكيه هذه. خلص خليه. سيب سيب. منيح منيح منيح. استاذ بس ترك المفتاح. سيب عاد شنو توا؟ سيب يعيش خويا. ليه؟ المفتاح ما بس مشينا. يسيب تسيب. حول تسيب يا ودي تيزي. لا اعطيني المفتاح، اعطيني. واحد. احنا مزحنا معك الكاميرا الكشف. لا هذا. فنان لبناني جاني الحايك قال إذا كان صاحبك عسل لا تلحسه كله، بس يبدو إنه زياد ورضوان كان عندهم رأي تاني. بقدر استعمل تليفونك شوي؟ ازاي بس miss call بس. تفضل. شكرا. ليك؟ تلفت لك امبارح. مساء الخير. الو مرحبا، وينك لسه ما نزلت؟ طيب لا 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 مو هيك الموضوع. ايه الموضوع انه هلا انا عم بحكي من تليفون الزلمة وراح فرانسوا، والزلمه مزعوج اللي معي لاني انا اخذ تليفونه وعم بحكي معه لانه نحن بنص الضرب. هلا انزل بقى. bye bye. ايوه فرانسوا التليفون، هذا التليفون اخذته منه تلفن فرانسوا التليفون هيدا. ايه تليفون معك اخذته من فرانسوا التلفن. فرانسوا هلا بس يجي برجع له اياه. طيب بس مع انه ايه خلص ضروري دق من هونيك. لا خلص انه حرام انه ما بيبقى عامل. مزبوط مزبوط unit بقلبه او شيء. مشكلة انه اذا شيء طارئ يعني تليفون بيمشي الواحد تليفونين، بس انه مش سيكا، انه مش سيكا انه الاخ طارق فرانسوا، فرانسوا مش طارق. مرحبا. ها شو اخبارك؟ كيفكم؟ اهلين. في قهوة؟ ايه بيطلبوا لك قهوة هون. صديقي كمان عم يساوي معي business هون. كمان ساكن بالاوتيل معك؟ ساكن معي بالاوتيل. كنتوا بتعرفوا للاستاذ فرانسوا؟ انا شفته اول امبارح. فرانسوا سامر اللي شفناه برا. سامر شو بيعمل سامر؟ كمان معي business شغل. تجارة حرة؟ تجارة حرة. خلى فرانسوا اخذت منه، استعملت تليفونين، اذا بدك اتصل قول. بقول لك يا زلمة لك والله عيب لك يا زلمة، ولو شو بيك يا زلمة، معقول انت؟ لا بلكي حرام بالطريق، بالطريق كاتب. حرام. خذ تليفوني كمان، انا تلفون تليفوني. لا شكرا شكرا. استاذ طالع على جيبتك. قال له قديش رقمه كان توفيق؟ 3 3 5 3 ما خم... شو قال له؟ هو بالشام. بدق دولي ها؟ بالشام بدق 0 2. دق له اتصال، بحكي دقيقة. 0 2 3 4. لمين؟ تليفون الرجل راح دقيقتين وقال له انا مكالمتين على الشام ما حكي. اطلب تليفون سنترال هون يا حبيبي، اطلب له رقم من عندك يا حبيبي. مشترك دولي هو؟ دولي يعني اذا عسل صاحبك تاكله كله العسل. ما حكي مكالمتين انا بس. بعدين بنعرفه، شفناه اول امبارح هون. كاسين اذا بتعرفه. هو اعطانا جو. بطبعه انسانيا انسان حلو، بس اذا صاحبك عسل ما تاكله كله، حاطط التليفون تاكله اياه. 4 5. هو اللي مو اللي كان قاعد هون؟ ايه ايه فرانسوا، الشاب الظريف اللي كان قاعد. ايه نشوفه نحن قام راح ما بعرف. مزبوط مزبوط. ليك ما حلوه، لا تطول له، في دقيقتين احكيه ورجعه، بس دقيقتين. اكيد طلبت الرقم اكبس okay. ايه ها؟ ايه ايه. قلت له انا، قال لي خذ قد ما بدك احكي بالتليفون. وين شفته لتقول له؟ انا بعد ما شفته. امبارح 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 التقينا. بتعرفين الشباب فيها مرمزات؟ دقيقة احكي معه. يعني مش انه شيء، يعني مش على قيمة التليفون يعني، بس انه سنترال موجود وتليفونات على مد عينك بالنظر. ايه هذا ببلاش. ببلاش، ببلاش. حلو. الو حباء، كيفك قسام؟ اهلين. ايه وينك؟ الو مشان السجقات كم متر؟ 1200 متر بدي سجق. ايه؟ لا لا مو جوالي هذا، ما معي جوال. بس لا احكي معه كلمة. هلا هلا بس نحكي بقصة. امتى بتبعتهم هدول؟ الو. ايه وبعت له، بعت له على المطلع مقادم. ايه ايه بعت له شيء 1200 كمان. ماشي. كوارع كمان، كوارع. كوارع، يلا. اعطيني انت ليك شو بتعمل؟ لحظة اقول لك، انت مو لسه جيب له قلم، جيب له قلم ورقة، خليه يعيد شو بده. بتعرف شو؟ لأنه فاجأني. شو؟ قال لي دق لحسام. ما عنده، ما عنده الكمية. خذ خذ بعطيك رقم. 9 9 6 3. زلمة والله حرام، عيب والله. عيب يعني انه شو العيب بالموضوع؟ انت بتريد واحد قاعد محل، انت يجي واحد ياخذ تليفونك ويستعمله، يعني سؤال. نعرفه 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 بتعرفه. حبيبنا التقينا معه قلت امبارح شربنا شاي معه قلت امبارح وقبله وقبله وقبله، الرجل حط التليفون ووصل هو صديقنا مشوار وجاي دقيقتين. الو تفضل. مرحبا، كيفك؟ وين انت؟ داعي لك على السعودية أنا؟ معك رقم عن جد؟ هذا رقم السعودية؟ لقيت 00 9 6 ايه لا السعودية. اعطيني اعطيني. الو الو والله تعطيني. الو سعيد، الو الو خيو، والله بعثوا لك اياهم هدول البضاعة. خارجي عنده؟ ايه international فرانسوا؟ بعثوا لك اياهم يا رجل والله عيب لو بشرفك. الو الو يا سعيد. ايه لا لا بشرفك يا ببعث لك شي واحد خليه يسأل عن مسيو فرانسوا. الو معروف. والله وطي صوتك، وطي صوتك عم نحكي. الو الو ايه والله وطي لي هالتلفزيون شوي اذا بتريد، مكالمة من السعودية. إيه؟ من جنوب السعودية عم نحكي. الو يا استاذ حبيبي، برجع بدق لك بعد شوي. اعطيني بس قل له كلمة. دقيقة، شو قل له؟ كلمة، اعطيني بس قل له كلمة. الو قال بيقول لك بس بعت لك اياهم. ايه بعت لك اياهم خلص. ايه لا لا احكي احكي معلش احكي، خذ راحتك. بعتهم على اللادية مو على الشام. لك مو الي الجوال، احكي. شو لك الجوال انه فتح حديث طويل على بعض. ايه ايه والله عيب يا رجل. الو معقول انت؟ لك مو لك عم يحكي هيك حديث ثاني. لا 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 لحظة، انا بدي احكي تليفون منه. تاجر تاجر تاجر، انا بدي احكي هي جوال احكي منه. هذا مش international، إيه هذا خارجي، هذا local. الو ايوه، امتى طالع؟ هلا وينك؟ اسمع سكر هلا، حاحكي مع ابوك على المغرب. مكالمة بس، مكالمة. وطي وطي صوتك يا خيي، الله يرضى عليك، اعطيني مكالمة بس وحدة على الشام. حاحكي يا اخي ما بيمشي. لا لا رقم المغرب مو معي يا اخي. كرت يعني؟ ما بيمشي. ما بيمشي وهو واقفين هون. انت دخلك بدي اسالك شغله، انت ما معك تليفون شاب طول وعرض، ما معك تليفون؟ دقيقة دقيقة اعطيك الرقم، دقيقة. وين انكسر؟ جيب غيره. شو في شيء اللي ليك ليك الرقم معي هون. لحظة بس. سحبه من جيبته. الو 7 هذا مو دولي. 8 استاذ في دولي؟ 2. هلا الشام 06 02 0 0 يا بابا 9 6 3 1. سجله سجله عندك. الو لا مو معه. ايه ايوه يا ولو يا مات يا خيي، عيطوا ل شو اسمه 1 5. بعد حدا عندك من الشباب خليه يجي، قل له ضروري يجي. 4 بيحكي يا اخي ما بيحكي 0 يا بابا يا الله 2. دق لي انت الرقم. بقول لك يا خيي ما بيحكي، هيدا تليفونه محلي هون. 5 هون محلها؟ محلي ايه هون. 12 بالاخير 12. ما بيحكي، هيدا محلي هون. طيب رح خلي شو اسمه يحكي على المغرب معه. تفضل تفضل احكي معه. الو ايه خلص بتصلك الكمية 3 ايام بس. ايه ماشي okay okay. بس مو غالية المكالمة؟ لا مو غالية المكالمة، بتقعد تحكي لك ساعتين بتقول لي مو غالية المكالمة. طب بتريد حدا يحكي على تليفونك على موبايلك؟ مشي شغل. لك شغل، مشي شغل على السنترال. قديش رمز الدوحة؟ شو قال لك؟ قديش رمز الدوحة استاذ؟ استاذ قديش رمز الدوحة؟ فتح الخط على الدوحة وما رد. رجع عيد الرقم. ليك انا بقول لك رقم هيدا لك شوي. زي شوي. لمين هذا الجوال؟ لمين؟ هذا لصديقنا حبيبنا. لا لمين يعني؟ إلك شيء؟ إلي شيء؟ إلك جوال؟ هذا؟ ايه ايه هي جوالك. لا لا هي يا جوالك. حبيبي يا حبيبي. سمعنا شوي. صفر قديش ارجع دق 0 0. لا دقيته دقيته دقيته. يا رجل بدي اقول لك شغله كثير مهمة بالحياة الانسان. الامانة. الحياة الانسان اخلاق، وانما الامم الاخلاق ما بقيت، فانهم ذهبت اخلاقهم. اخذناها بالحصه الاولى يوم السبت. هي هيدي ايمتى؟ بالاعداديه؟ بالابتدائي. الو الو الو. لك يا اخي عم بحكي معك، قول الو. لك هي ثاني مكالمة بنحكي يا زلمة. مو بالدوحة أنت؟ ليك ليك علي صوت. غلط غلط رقم الدوحة. غلط. أعطيني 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 بس أسألك، بس أسألك. حبيبي وينه سامي؟ أعطيني سامي. okay ماشي، خذ احكي معه. ألو ألو، أنا بعلي صوت، يا أنت بتسكت يا أنا بسكت. أي ألو، طيب عندها اعطيني اياه لاحكي معه. احكي لك نص ساعة على التليفون. اعطيني اياه لاحكي معه. طلع هو عم يمزح معه. ابوه طلع من المستشفى. لا ايه هذا ابو النكت، خليه يحكي لنا نكتة. ايه يا اخي قال لك يا اخي وطي صوتك يا اخي. الو خليه يحكي لك شي نكتة. لا لا رفيع عم يمزح معي حبيبي. نكتة كثير بيحكي نكت ظريفة ايه. يعني. يا اخي انا سامي. يا احكي خليه خليه يحكي لي نكتة. هات انا نكتة صرصور. اعطيني التليفون انا خلص بقى بجرب. ولك اعطيني التليفون بقى خلص ما معروف. الكاميرا خفيه. اي كاميرا خفيه ولا كاميرا خفيه يا مو معروف. خلص انا معروف. طيب خلص. ما امنك لا تخون لا تخون لو كنت خوان تروح. نمزح معك نحن. ما تمزحش معي. اي كاميرا عاملين 100 ضربه ما فيش كاميرا. الله يرضى عليك. طيب خلينا نكمل مكالماتنا. يا تركيا وايطاليا وعم تحكي برازيل. شو بك انت يا زلمة قاعدين بيطقوا لك حالك بالتليفون؟ يعني انت عن جد انه غريب. اهلين الشباب وكيفكم الشباب؟ خلص ما هو بده يحكي على صنعاء عدن ما خلى محل، وهون عم يحكي لي على سوريا وما بعرف وين. اساسا خلص زلمة بس مكالمة. لك خلص بشرفك بقول لك يا زلمة حد تليفونك يا زلمة. يعني لا تستعمل هذا. ما شفت الكاميرا. هي كاميرا يا رجل، قول لي كاميرا. ليك ضوينا يا استاذ، استاذ هيثم. كاميرا لا مش ما تقول لي ضرب. والله ضرب طبعا. طيب ضوونا. شايف الكاميرا؟ نرفزناك ها؟ بلغ ها؟ يعني بالروسي بتعرف بيقولوا بالروسي؟ خرشو هو وهو بشرف عم ليك مو شايفها، ليك الزلمة قفل. يا زلمة حسيت، بس انا قلت ليش برأيكم النمر بخوف شي؟ خلونا نشوف وبنحكم بعدين. بمشهد النمر يلي ما بيخوف كتير أكيد رح نودعكم، بس أكيد رح تنتظرونا بحلقة جديدة من طنة ورنة. هدي حالك، لا تتهور، ايدك لا تمدها، مزحة مزحناها لنفرفش ونساها برضا. ايوه.